حصرون اليوم في the flower festival، عجقان ناس. هول الشماسة اللي شفتوهم بنص الطرقات ملونين، وهون في potato bar وفي farm grill، في اجواء حلوة. قررت اخذ الاولاد يسهروا، ينبسطوا، يتعبوا هيك، بيناموا. طب hot dog ما بقى فيه، sausage ما بقى فيه، بعد فيه برجر. تعالوا بكره بنرجع بنجدد. اهلا وسهلا فيكم. عندنا كل شيء organic، في عندنا البندوره المجففه، في عندنا الكبيس، نبيد التفاح، نبيد العنب، عندنا مربيات على انواعها، من التين للخوخ للتوت للمشمش للخوخ لكل شيء. وفي عندنا العرق البلدي مثلث عيار 32، في عندنا خل التفاح، عندنا دبس الرمان كثير طيب مع البطاطا دبس الرمان. هيدي ال brand بلشتها بالشتوية، افرودايت جويا باسمي. بلشنا اول شيء بال body scrub chocolate and vanilla، بلشنا كمان بال tanning oil، shea butter، white shea butter، وال soaps على انواعه مثل العسل، الورد، ال gardenia، ال jasmine وال chamomile. وين؟ يعني مش حنقدر ناكل شيء. ابدا، اذا رح نقضيها هيك صور كل الليل كارثة. بدنا ناكل. جعنا كثير جعنا. لا عن جد event كثير حلو، event كثير كثير حلو، عجقه كثير، في تقريبا شي 150 متر من اول الضيعة لاخر الضيعة، ستاندات، كيوسكات، اكل، shopping، اجواء كثير حلوة full، ما بتشوفوا الزفتات قد ما في ناس. لحقوا حالكم، بعتقد 3 ايام، اليوم اول نهار must. هلا مهم شو بدنا ناكل. معكم من منتوجات Golden Taste by مينا، منتوجات طبيعية بدون مواد حافظة. بعمل كل أنواع المربى، وعندي شيء special هو عسل التفاح. مرواح وفيونيه، هيدا natural organic wine. pâtisserie حنا، نحن لنا تقريبا شي 30 سنة فاتحين، نحن بحصرون على طريق العام. وهدول الجاتو اللي نحن بنعملهم، بنعمل اعراس، بنعمل قربانات، عمادات، كل شيء، كل شيء مناسبات. وفي عنا جاتو للي بحب. Very good stuff. هاي بقى شوكولاتة تبع الطفولة. ما توصف ايديك. Beautiful. Very nice. No. Real chocolate مع crunchy bits. مش هول بقية الجاتو. Very very nice. عن جد. بعد؟ لا أنا Thank you. اهلا بالبطل، اهلا بالشباب، اهلا بالشباب. صور لي هون، شفتوا هول اللي هون الحلوين؟ هلا بأنطون. مية كرومة من المعروف. شوي شوي قصة شوي قصة يا زلمة، ما في ثلج. لك شو ثلج مين؟ لك لسه في ثلج. هاي نحن Concept Bee، شركة عم نعمل عسل، عم نعمل عسل سنديان، عسل ليمون، عسل جردي، كل أنواع العسل. produit مهضوم كتير و100% طبيعي. Wow، عجقة، ناس مبسوطة، موسيقى، أكل، shopping، والعيلة كلها سوا. الأولاد ما فهموا شيء. فهمتوا شيء؟ هاي الأولاد ما فهموا شيء. Thank you، merci merci merci. حتى نشوف وين بدنا نعشي الأولاد.